السلام عليكم، كي دايرين الخوت، الاصدقاء، الحباب؟ كلشي بخير هاني الشعوجو المطيره. الخوت جابو ما فيش compression، المهم روديت ليه الصوبابات وكذا. ساعة قلبت بالي ال fumage كيفيمي، لقيت السيلاندر عيان عنده حتى البيستون تا هو ساهل. حتى الساقمة محلولة فيه الشو الخوت، ولا راكبة الساقمة، لا الشو كيبان لكم الضو وساع بزاف. شو الساقمة الخوت هي محلولة. المهم حنا غنركبو ليه ان شاء الله السيلان مليح، حيت انا كنركب الخوت بال garantie، ما كاينش فوت ال chantier الله يعاون. garantie حاجة مهمة. ايوا صوبنا ليه ال démarrage بالسطار وكذا، كنشكرها كاع لاحقة ليه هنايا. المهم هذا هو اللي هذا وهذا هما اللي عليهم كلشي شو الخوت. المهم راه déjà داير فيديوهات ديال l'installation، راه تدخلوا وتشوفوا. يلا الله يعاونكم الخوت. اش غنقول لكم الخاطر ديال الفيديوهات وكذا، والله الخوت الا هرب الله الا على وجهكم كنخطف وصافي. يلا الله يعاونكم الخوت، الله في رزقكم.